لأنه الرجل بشكل عام في ألمانيا بيتعامل مع زوجته نفس التعامل اللي كان بيتعامل معها بالوطن، مو كل الرجال بس بشكل عام. وألمانيا غير الوطن، لا القوانين هي القوانين ولا المجتمع هو المجتمع. يعني ما في رقابة من المجتمع، بيت، جيران، حارة، وهذا خطأ. يعني إذا كان الرجل خشن بالتعامل لازم يلطف أسلوبه بالتعامل، لأنه الزوجة عم تشوف كيف المرأة الألمانية متحررة بشكل كبير، تسوق السيارة، تطلع مشاوير، تشتغل إلى آخره، فراح تتأثر هي كمان بالجو الجديد. يعني الرجل لازم يراعي هالشي، إنه زوجته صارت بمجتمع، هالمجتمع منفتح جدا، وراح تنظر لغيرها وتشوف الفرق بينها وبين غيرها. يخلي الرجل يدرك هالأمور هاي مشان ما نحط كل اللوم على المرأة، يعني خلونا ننتقد حالنا كمان. الأمر الثاني كمان بحسب رأيي، معظم الزواجات عنا بالوطن أو بمنطقتنا بالشرق الأوسط بشكل عام تعتمد على النصيب. يعني ما في تواصل قبل الزواج، طلعات، فوتات، تعارف منيح، لأنه مجتمعنا ما بيقبل بهالشي. والمبدأ العام بيقول الزواج نصيب ومثل البطيخة، فيا يكون حظك حلو وبيطلع أحمر، ويا بيكون حظك سيء وبتطلع البطيخة بيضة. هذا كمان السبب الثاني. حكينا أول شيء الرجل، حكينا عن الرجل، وحكينا عن موضوع الزواج النصيب. وطبعا أنا عندي علم وبعيوني شايف وسامع بإذني أنه في كتير زواجات تقليدية ناجحة أكثر من الزواج اللي كان فيه تعارف بين الشاب والبنت قبل الزواج، كان في حب كمان. يعني الزواج التقليدي في كتير أحيان بيطلع ناجح أكثر من الزواج الثاني. إذا أجينا للسبب الثالث هو الاستقلال المادي. عنا المرأة تعتمد على زوجها بالناحية المادية، عنا يعني بالوطن بالناحية المادية الزوج هو اللي يجيب مصاري، هو اللي بيشتغل وهو المسؤول عن الصرف والإنفاق. أما هون فالدولة بتعطي، يعني الزوجة هون ما بتشوف حالها بحاجة للزوج بهالخصوصات، لأنه في اللي بيدفع لها اللي هي الدولة وبيعطيها، فبتشوف إنها مو مضطرة وملزمة إنه تتحمل إساءة أو غلط. إذا جينا على السبب الرابع كمان بحسب رأيي، النساء نسبة كبيرة منهم بيحاولوا يقلدوا نساء الغرب، وهون المشكلة الكبيرة، لأنه النساء هون، المرأة هون يعني ما وصلوا لهالدرجة خلال 5 أو 6 سنين. 5 6 سنين طبعا السوريين اجينا لهون، النساء الأوروبيات مو خلال 5 سنين و6 سنين وصلوا لهون، ولكن وضعهم اللي صايروا فيه حاليا هو نتيجة سنين طويلة من العمل والنقابات والدفاع عن المرأة لحتى وصلوا لهالدرجة هاي. مو قصة مثلا المرأة السورية تجي والله تصير لها 2 3 يقول خلاص أنا صرت ألمانية، لا، ما راح تصيري ألمانية وما راح نصير ألمان. وحتى إذا أنت أو الرجل شوفوا حالهم والله خلاص أخذوا إقامة، أخذوا جنسية، خلاص صاروا ألمان، ما راح يصيروا ألمان عمو، عشان ما نضحك على بعض، اسمنا أجانب.